عسلامة. في بالكم اللي عندنا عجز، وعجز كبير زادة في الانخراط نتاع الصناديق الاجتماعية؟ في بالك؟ آه يا سيدي، شد عندك. كل متقاعد، يعني جراية متقاعد واحد، normalement censé يصبوها أربعة ناس actifs يخدموا، واحنا توا عنا زوز كهو قاعدين يصبوا في جراية كل واحد، يعني النص. ولذا يلزمنا اولا الخدمة اللي هي ياسر niveau وال rythme نتاعها طايحين تولي double كان مش triple على الاقل. هذه حاجة. الحاجة الاخرى، لازم العباد اكل تخدم في ال noir، الانتصاب الفوضوي، اكل الحاجات اللي هكا في السوق الموازية ذيك الكل تدخل في الوظيفة العمومية، باش تولي فما عباد تقتطع من شهريها الفلوس اللي تمشي للصناديق هذوما، وهكاك نوليو نجمو نهزو شوية le pouvoir d'achat كي تتزاد في ال somme نتاع الجرايات اللي قاعدة تدفع توا للشيخوخة، اللي هي ما تكفيش للعيش الكريم. ولذا لازمنا الكلنا نصبوا على رواحنا باش نلقاو نهار اخر شيخوخه، وباش نصبوا ونخلصوا الشهاري اللي توا قاعدة تتصب، وكذلك الشيخوخة اللي تتصب توا للناس المتقاعدين. وهذه حاجة يلزمها حتى في les vendeurs ambulants، هذاك ينجم يكون مبادر ذاتي يمشي يصب على روحه، على الاقل نهار اخر كي يكبر ما مدش يده للطلبة وما يقولش يا كريم تعالى. وبالله partagez وخلي العباد تعرف وتتشجع وتمشي للصناديق الاجتماعية وتنخرط. bye bye.